عمري بس وين صور داليا القديمة؟ خلونا نشوفها. انا ما هيدا قصدي، مش هيدا قصدي. انا مثلا انت بدك انا راضية بشكلي هنا. انا مثلا هلا عم بتطلع هاي داليا هذيك احلى بكثير، وهي داليا لا احلى بكثير، اجمل بكثير. لا انا حاليا بحكم هلا احلى، انا زلمة حقيقي. من كم سنة داليا؟ انا اذا بدي اتجوز داليا يعني انه يوم من الايام وجيب اولاد مش حاعرف هول اولادي اذا بيشبهوها. اجمل بكثير، يعني هون ححكيك انه هون مش اولادي. غير sorry داليا، يعني بالمناسبة انه هيدا مش من خار اولادي، هيدا مش من خار. بالمناسبة انا شك بالموضوع. اسمعني sorry، انا عندي بنيه وبنتي تجنن من الجمال. الله يخليها للعلم يعني والاطلاع، بس اني يعني هيك شكلي اني ما كان عاجبني، يعني اني ك profile خشمي ما كان عاجبني. شفتي عم نشوفك داليا قبل التجميل هون ولا كنتي عامله ولا عملية؟ ابدا ولا عملية. قد ايه كان عمرك هون؟ هنا كان عمري يمكن 19 سنة. نعم. وهنا يعني انا مواليد 93، عمري 28 سنة. العمر كله. وين بتشوفي حالك احلى، هون ولا هون؟